50 في 50 اه ب 40 جنيه ب 40 جنيه ب 40 جنيه صح. وعندي العلب ديت ممكن انت ممكن الزبون ياخدها ويعبيها صح كده ماشي هتتكلم هتبقى عليه اقل من كده تبقى واقف عليه اقل من كده أقل من العلبه موجوده فاضيه يعني. فيها فلوس فيها فلوس والله ماشي كام بتقول اللي عايز كميه منها موجوده 35 جنيه 35 جنيه بتلم ب 40 تلم 50 ب 40 بتلم 50 جنيه بتجيب 40 جنيه جواها فلوس صح جواها جنيه او نص اه حلوه ما شاء الله انت ممكن برضك ياخدها يعمل الفكره دي في البيت اهو وممكن ممكن اللي يجي